في عالمة نفس اسمها مينا سكارا سنة 2013 قالت ايه؟ قالت انه الناس الناجحين الناس اللي حواليهم بيفرحوا جدا فيهم لو اتأذوا. تخيلوا وصل الموضوع لدرجة ايه؟ يعني لو حسوا ان هو في مشكلة او بيتألم او متضايق او حصل له دروب في حياته بيفرحوا فيه. ودي حاجة يمكن قابلناها كتير جدا وبنلاقيها دلوقتي على السوشيال ميديا، ان مجرد ما حد ناجح يمر بمشكلة الناس بتشمت فيه زي ما بيقولوا كده. يعني مش بس بيكرهوا نجاح الشخص ده او بيحسدوه او بيحقدوا عليه، لا ده بيفرحوا في اذاه. فالموضوع فعلا مرعب ان حد يفرح او يشمت في حد وهو بيتألم لمجرد ان هو بس مشهور او ناجح. في الدراسة دي عملوا ايه؟ اتعرض على المشاركين 4 صور: طالب، راجل كبير، مدمن مخدرات، رجل اعمال ناجح، في مواقف مختلفه شعروا بمتعه غير عاديه لمجرد ان رجل الاعمال الغني اللي قلنا عليه ده حصل له مواقف وحشه وهو في الشارع، زي ان ميه مثلا طرطشت عليه بهدلته. اكتر ما حسوا بالسعاده لما واحد من ال3 التانيين حصل لهم مواقف حلوه. انتوا متخيلين مدى الحقد والحسد ممكن يوصل الناس لايه؟ الحسد للاسف من السلوكيات البشريه الشائعه جدا، واكيد هو سلوك مش محبوب وبيضر صاحبه اكتر من اي حد. زي ما بيقولوا كده النار مش بتحرق غير صاحبها، وبتدمر لك الحاضر اللي انت فيه، بتخليك عمرك ما تحس ان انت راضي عن نفسك ولا عن اللي ربنا مديهولك. وطبعا ما فيش اسوأ ان احنا ما نقدرش نعم ربنا علينا. والنهارده ميعادنا مع السلوك التاسع من كتاب 13 شيء لا يفعله الاشخاص الاقوياء عقليا. فلو ما كنتش شفت ال8 حلقات اللي فاتوا هسيب لك اللينك بتاعهم في الديسكريبشن. السلوك التاسع بيقول ايه؟ بيقول ان الاشخاص الاقوياء عقليا they don't resent other people's success. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الاشخاص الاقوياء عقليا مش بيحقدوا ولا يحسدوا على الناس الناجحين. في مقوله حلوه قوي لنيلسون مانديلا بتلخص السلوك ده وقد ايه الناس اللي عندهم السلوك ده مش بيضروا غير نفسهم. بتقول ايه؟ الحسد هو ان تشرب السم ثم تامل ان يقتل اعدائك. يعني انت بتشرب السم وعلى امل ان السم ده هو هيقتل اعدائك. دايما بتقارن نفسك سواء ماديا او اجتماعيا او حتى صحيا بالناس اللي حواليك. بتتضايق جدا لو زميل معاك في الشغل اترقى وانت لا. دايما حاطط شخص في بالك ومترقب له كده لاي حاجه يعملها في حياته. دايما بتتضايق لو حد من قرايبك حقق نجاح ودايما شايف انه ليه مش انت اللي تحقق النجاح ده، وان مفيش حد يستحق غيرك، وان الشخص ده ما يستحقش اصلا ان هو يكون ناجح. لو حد اشترى حاجه وانت مش معاك تمنها بتحس دايما ان انت متضايق وبتحقد على الشخص ده وبتتضايق منه. صعب تقعد مع ناس معاها فلوس اكتر منك. دايما بتشتري حاجات اعلى من امكانياتك لمجرد ان انت تبين لفلان او لعلان ان انت معاك فلوس وان انت مقتدر ماديا وان انت في مستوى مادي عالي جدا. وكمان وانت بتقلب على السوشيال ميديا دايما بتكون متضايق بمجرد ما تشوف حد حقق نجاح او منزل صور ليه ومبسوط فيها. الموضوع مش اوفر ولا مش بيحصل كتير في حياتنا. ده في دراسه اتعملت وعنوانها ان الحسد في الفيسبوك مهدد خفي لرضا المستخدمين. الباحثين اكتشفوا ان في ناس بتتضايق لمجرد ان الناس من اصحابهم ينزلوا صورهم على الفيسبوك او يجي لهم تعليقات اكتر منهم. انتوا متخيلين الموضوع واصل لايه؟ وللاسف المخيف في الدراسه دي ان هم اكتشفوا ان الناس دي بتحس بعدم رضا كامل على حياتها، وعدم الرضا ده طبعا هو اللي بيخليهم يحقدوا على الناس ويحسدوهم. تعالوا بقى احكي لكم حكايه دين عشان لو حد فيكم بيعمل الموضوع ده او تعرف حد بيعمله لازم تشير الفيديو عشان يسمعه ويعرف ان الموضوع ده مش هيضر حد غيره. دان ده بقى ايه حكايته وايه قصته؟ دان ده بقى يا سيدي كانت حكايته حكايه. عارفين الناس اللي بنشوفها تحس ان ربنا مديها كل حاجه؟ هو بنفسه كان بيقول كده. دان ده عايش في حي راقي جدا، شغال في وظيفه كويسه جدا بمرتب كويس، مراته ست جميله وحلوه وبتحبه وبيحبها، عنده طفلين جمال جدا، بس مع ذلك هو مش راضي عن حياته خالص. دايما في الحي اللي هو فيه بيعملوا حفلات واعياد ميلاد، ودايما كل ما يروح يحضر الحفلات دي او اعياد الميلاد دي يتضايق جدا لمجرد انه يسمع ان فلان اترقى في شغل او علان جاب عربيه فخمه جدا. دايما كان بيتضايق ويحس ان هو مش راضي عن حاله ومش طايق نفسه، وده كان سر مخبيه عن اقرب الناس ليه حتى مراته. كان دايما بيكره فكره ان جيرانه بيشتروا لعيالهم او ليهم حاجات غاليه ويقعدوا يتفاخروا بيها، وهو من ساعه ما قرر ان مراته تسيب الشغل عشان تتفرغ لتربيه ولادها وهو بيحاول بكل الطرق يظهر بمظهر مساوي للناس دي، وبالتالي كانت النتيجه ان هو غرق في الديون وحياته مع مراته ما بقتش حلوه خالص بسبب ان هو بقى على طول عصبي جدا. فقرر يروح لدكتور نفساني علشان يشوف حل في الموضوع ده. وطبعا الدكتوره النفسيه كانت مين؟ كانت ايمي مورين اللي احنا قلنا عليها في الجزء الاول. ايمي مورين دي دكتوره نفسيه وهي اللي كاتبه الكتاب ده. فايمي بقى هتحكي لنا دان لما راح لها قال لها ايه. دان قال لها ان هو عنده كل حاجه مع ذلك مش مبسوط ودايما مرهق وتعبان لان هو بيضطر يشتغل عدد ساعات كتير جدا. فايمي سالته طب ايه اللي بيخليك تشتغل عدد الساعات كتير دي؟ في البدايه زي اي حد ادى مبرر لنفسه ورمى اللوم على جيران وقال لها ان هم بيتفاخروا بالحاجات اللي عندهم والحاجات الغاليه اللي بيشتروها، فانا بضطر ان انا اشتغل عدد ساعات كتير عشان اوفر فلوس عشان اشتري حاجات زيهم واجاريهم، مضطر اعمل كده. ايمي سكتت وقالت له هو انت فعلا مضطر تعمل كده؟ دان رجع كده في كلامه شويه وقال لها بصراحه لا، بس كنت عايز اعمل كده. انا عايزه ابقى زيهم، طول ما هم بيتنططوا عليا وبيتفاخروا عليا بالحاجات اللي عندهم انا كمان هعمل زيهم.
المهم بعد كام جلسه ايمي قدرت تعرف بالظبط ايه اللي عند دان. الحسد والحقد على اللي حواليه. الحسد والحقد هم النار اللي بياكلوا فيه ومخلينه مش مرتاح. وده سببه ايه؟ ان دان اتربى في اسره فقيره، في حاجات كتير قوي كان عايزها ما كانش بيقدر ان هو يجيبها، فما كانش عايز يحرم عياله وما كانش عايزهم يحسوا الاحساس اللي هو حسه، خصوصا ان اصحابه والناس اللي حواليه كانوا دايما بيتنمروا عليه بسبب ان هو فقير. دان من جواه كان فيه صراع، دان من جواه كان عايز يقضي وقت اكتر مع ولاده بدل ما يشتغل طول اليوم او يستلف عشان يجيب لهم حاجات معينه اللي هم عايزينها، بدليل ان هو خلى مراته تسيب الشغل عشان تقعد مع ولاده. فهو بالنسبه له فكره ولاده او ان هو يضحي بحاجات عشان خاطر ولاده كانت هي الهدف الاسمى بالنسبه له. بس للاسف مع مقارنه نفسه باللي حواليه فقد القيم والمبادئ الاساسيه اللي عنده، نسي كل الكلام ده كله ومبقاش همه غير ان هو يقدر يجاريهم. دان بعد ما راح لإيمي أدرك إن هو لازم يتجاوز الماضي، وده هيرجعنا للسلوك رقم 7، إن مهما كان الماضي فأنت لازم تتجاوزه، وإلا فعلا هيفضل يتحكم في الحاضر وهيدمر لك مستقبلك. للأسف كتير مننا زي دان كان قدامه زاويتين يبص ليهم للأمور، زاوية بالمنطق وزاوية بالعاطفة. المنطق بيقول إيه؟ المنطق بيقول إن دان ساكن في منطقة راقية جدا، فبالتالي الناس اللي حواليه في مستوى عالي. العاطفة بتقول إيه؟ بتقول الناس اللي حواليا معاهم فلوس كتير وبيشتروا حاجات غالية جدا فبيتنططوا عليا فبيتفخروا عليا، فأنا بالتالي هجاريهم حتى لو هغرق في الديون. دان لو كان ركز شويه مع المنطق كان حمد ربنا. واحد غيره يقول كويس قوي ان انا معايا فلوس ان انا اعيش في المنطقه دي، كان ممكن اعيش في منطقه تانية طبقه اجتماعيه اقل، وبالتالي احس ان انا اغنى من كل اللي حواليا. احمد ربنا على مراتي وولادي، واحمد ربنا ان انا عندي القدره ان انا اخلي مراتي تقعد في البيت لمجرد ان هي تراعي ولادي. لكن لا، ازاي؟ لازم ننسى كل ده ونفكر بالعاطفه بقى، اللي هي خلته يعمل ايه؟ اللي خلته يحسد ويحقد على الناس اللي حواليه، سيطرت عليه وفعلا دمرت له حياته. ولولا ان هو لحق نفسه وراح لإيمي، لولا ان هو كان فعلا ممكن يخسر مراته وولاده نفسه. دان قرر يتغير ويعيش حسب امكانياته. طبعا الموضوع ما كانش سهل عليه خالص، مش بسهوله كده قدر يعمله، بس حاول مع نفسه كتير ووقف مقارنه، قدر يسيطر على نفسه في ان هو يوقف مقارنه بالناس اللي حواليه. انا ماليش دعوه فلان عمل ايه او ما عملش ايه، انا ليا دعوه بنفسي، انا ليا دعوه ان انا اهم حاجه واهم قيم في حياتي ان انا مراتي تقعد مع ولادي عشان تراعيهم، ان انا بدل ما اشتغل وقت طويل لمجرد ان انا اجيب فلوس كتيره او اغرق في الديون، لا انا هشتغل وقت قليل علشان اقعد مع ولادي، لان ولادي اهم حاجه عندي، هي دي قيمي، هو ده اللي هيخليني مبسوط. وفعلا بعد وقت قدر دان ان هو يعمل كده، وده خلى الحسد والحقد اللي في حياته تجاه الناس اللي حواليه اختفى خالص، وبالتالي بقى اسعد لان هو مقدر قيمه الحاجات اللي فعلا معاه. وطبعا موضوع الحسد ده حاجه شائعه جدا، وارجح ان كل حد شاف مثال من الناس دي في حياته، واكيد انت اتضايقت جدا من كل الامثله اللي قلناها، والموضوع بصراحه يحرق الدم. فلو السلوك ده عندك لازم تبدا تغيره. تعال اقول لك هتغيره ازاي. 5 حاجات هيخلي ان انت لو عندك سلوك الحسد ده تقدر تغيره فعلا وتعيش حياتك صح. اول حاجه، خليك متاكد ان نجاح غيرك مالوش اي تاثير عليك. لو فلان نجح ده مش هيمنع ان انت تنجح. تاني حاجه مهم جدا، لو انت مش مبسوط ومش راضي عن وضعك الحالي تعرف السبب، لان انت ممكن تشتري اغلى الحاجات وما تكونش برضو مبسوط زي ما دان كان بيعمل. ناس كتير جدا بنشوفها عندها كل حاجه بس برضو مش مبسوطه. ناس كتير جدا مجرد ما تحس ان هي متضايقه تنزل تعمل شوبينج وتصرف بالالوفات وبرضو ترجع مش مبسوطه. فمهم جدا تعرف ايه اللي مش بسط، لان في حاله دان مهما كان اشترى ومهما كان اشتغل ومهما كان عمل ومهما كان جاب لمراته كل حاجه ولعياله كل حاجه، كانت سعادته في ان هو يقعد مع مراته وولاده، مش ان هو يفضل يتنافس مع جيرانه. تالت حاجه بعد كل اللي قلته ده طبعا ان انت ما تقارنش نفسك بحد. كل واحد ليه ظروفه وحكايته وخبراته، قارن نفسك بنفسك، ما تقارنش نفسك بحد، لان دايما المقارنه دي محدش هيخسر فيها غيرك. رابع حاجه، ما تركزش على نقط ضعفك وما تهولش في نقط قوه الناس. زي ما انت عندك نقط ضعف عندك نقط قوه، وزي ما هم عندهم نقط قوه عندهم نقط ضعف. خامس حاجه والاخيره، لا 5 دي مش للحسد، 5 دي فعلا رقم 5. رقم 5 معانا واهم نقطه، ركز على التعاون مش على المنافسه. وده اللي الاشخاص الاقوياء عقليا والاذكياء جدا بيعملوا ايه بقى؟ دايما بيشوفوا ان الناس الناجحه دي فرصه ليهم. يعني ايه فرصه ليهم؟ والله لو في مجال شغلك فانت هتستفيد من خبراته وتتعاون معاه وتعملوا حاجه جديده، وهي هتكون فرصه تشدك لفوق. وما كانش في مجال شغلك فهيكون زي حافز والهام ليك ان انت تنجح زيه. تتنافسوا منافسه شريفه ما فيهاش حسد ما فيهاش حقد. زي واحد اسمه ويلتون هيرشي بتاع شوكولاته هيرشي اللي كلنا عارفينها. هيرشي ده كان عنده موظف اسمه ريس ده عمل ايه؟ عمل شركه حلويات منافسه لهيرشي. طبعا واحد زي هيرشي، وبنشوف الامثله دي كتير في حياتنا، يرفضه. انت مرفوض خلاص، انت جاي تعمل حاجه انا بعملها، يعني يا ريتك رحت عملت بيزنس جانبي مثلا على جنب، لا ده انت جاي في نفس اللي انا بعمله كمان، لا يبقى انت مش هينفع تكمل معايا. بس العكس خالص، لان هيرشي كان راجل قوي عقليا، ما مشاهوش من الشغل، بالعكس ده قدم له كل الدعم، وكمان سمح ليه ان هو يستخدم الشوكولاته الموجوده في المصنع لتجاربه الخاصه. هو بدل ما يبص له ان هو منافس او هياخد جزء من شغله او هياخد جزء من الشريحه اللي هو بيستهدفها،
لا بالعكس، فكر ازاي يتعاون معاه ويعملوا حاجه جديده. وكانت نتيجه التجارب دي ايه؟ ان ريس ابتكر فطيره زبده فول سوداني محاطه بشوكولاته هيرشي، واحتفلوا الاتنين بنجاحهم وفضلوا متعاونين طول حياتهم، وبعد ما ماتوا تم دمج الشركتين مع بعض. وبس كده، شفت انت مثال على اللي بيحقد وبيحسد وحياته بتبقى عامله ازاي زي دان، وشفت مثال على اللي بيتعاون زي هيرشي. فلو انت بتحقد او بتحسد، خليك متاكد ان السلوك ده مش هيأذي حد غيرك، وحاول تبطله وحولها لغيره ايجابيه تطورك ما تضركش، وبطل مقارنه مع الناس. وفي النهايه مش محتاجه اقول لكم تكتبوا لي في الكومنتات الحسد عمل فيكم ايه او ضركم ازاي، ولايك وشير عشان لو في حد في حياتك بيحسدك او بيحقد عليك يبطل، وهو منه تنقذه من نفسه. وطبعا سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك السلوك العاشر.